يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما بنفيق من النوم نلقى نورا زايرنا. يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما بنفيق من النوم نلقى نورا زايرنا. شو اسمها؟ شموسة. شو اسمها؟ شموسة. وبتعطينا حرارة نتدفى منها في الحال لما نمشي في الحارة. نحمده ونشكره يلا شو بيرانا في كل حال. هالشمس الحلوة يلا نعمة كبيرة من الله، نحمده ونشكره يلا شو بيرانا في كل حال. يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما بنفيق من النوم نلقى نورا زايرنا. يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما بنفيق من النوم نلقى نورا زايرنا. شو اسمها؟ شموسة. شو اسمها؟ شموسة. وبتعطينا حرارة نتدفى منها في الحال لما نمشي في الحارة، ناخد منها فيتامين د. وبتعطينا حرارة نتدفى منها في الحال لما نمشي في الحارة، ناخد منها فيتامين د. شو اسمها؟ شموسة. شو اسمها؟ شموسة. لايلا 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 لايلا. يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما بنفيق من النوم نلقى نورا زايرنا. يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما بنفيق من النوم نلقى نورا زايرنا. شو اسمها؟ شموسة. شو اسمها؟ شموسة. وبتعطينا حرارة نتدفى منها في الحال لما نمشي في الحارة، ناخد منها فيتامين د. وبتعطينا حرارة نتدفى منها في الحال لما نمشي في الحارة، ناخد منها فيتامين د. شو اسمها؟ شموسة. شو اسمها؟ شموسة. لايلا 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 هالشمس الحلوة والله نعمة كبيرة من الله، نحمده ونشكر يا طال. هالشمس الحلوة والله نعمة كبيرة من الله، نحمده ونشكر يلا شو بيرانا في كل حال. هالشمس الحلوة والله نعمة كبيرة من الله، نحمده ونشكر يلا شو بيرانا في كل حال. يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما بنفيق من النوم نلقى نورا زايرنا. يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما بنفيق من النوم نلقى نورا زايرنا. شو اسمها؟ شموسة. شو اسمها؟ شموسة. وبتعطينا حرارة نتدفى منها في الحال لما نمشي في الحارة، ناخد منها فيتامين د. وبتعطينا حرارة نتدفى منها في الحال لما نمشي في الحارة، ناخد منها فيتامين د. شو اسمها؟ شموسة. شو اسمها؟ شموسة. لايلا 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 لايلا. يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما بنفيق من النوم نلقى نورا زايرنا. يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما بنفيق من النوم
وبتعطينا حرارة نتدفى منها في الحال، لما نمشي في الحارة ناخد منها فيتامين د وبتعطينا حرارة.